مرحبا بالليل فانا الف ترحبه وحيه، مرحبا بالعيد يانا يا حلاها من هديه هديه. مرحبا بالليل فانا الف ترحبه وحيه، مرحبا بالعيد. السلام عليكم البنات، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. عواشركم مبروكه. اول حاجة جيت نشارك معكم هاد الخدمات البنات اللي درتهم في رمضان بالنسبة للطلبات ديال العيد الفطر. البنات هاد الخدمة هادي مطلوبه بزاف هاد العام، هاد الخدمة هادي ديال الحصيرة كما تشوفوا البنات هنا. الحصيرة والعقاد، هاد العقيدات هادو بهاد الطريقة. هنايا خدمنا الحصيرة وهاد العقاد اللي شاركتهم معكم في القناة. اللي بغات الطريقة راه ترجع للقناة وكاينه هاد الخدمة. ومن بعد ما خدمتهم البنات الحصيرة كلها هكا، هاد الجناب هنا درنا هاد الرباطي هذا، وفي الجناب الاخرى صافي البنات هنا. وخدمت البنات هنايا هاد الهبطه هادي كما كتشوفوها بجوج ديال الغرزات هابطة حتى لتحت صافي البنات. وهذه راها جلابه خدمتها هكا كما كتشوفوا هنا، 40 سنتيم ديال الطول، هي كما كتشوفوها هنا 40 سنتيم ديال الطول. الغرزه البنات هاد الخدمة هذه راها فيها 39 غرزه، والخدمة راها على زوج ماشي على ثلاثة. يعني كون كانت على ثلاثة راه تبان عرض، حيت راها 40 غرزه ناقصه منها غير وحده، لحقاش هاد العقيدات هادو فيهم ثلاثة، هنا 17 وهنا 17 غرزه صافي. هنا البنات في الكول ديال الجلابه ها هو صافي. خدمت هنا درت هاد الطريس هذا ديال التاجه ولا البراد كل واحد شنو كيقول ليه. هاد الرباطي كذلك هنايا بالمقلوب، والتلاقيه حتى هي البنات راه على جوج، يعني خدمة متقونه البنات تبارك الله، على جوج غرزات كتجي خدمة تبارك الله زوينة. هاد القبة البنات هذا مفتوح من الوسط، ها هو كما كتشوفوا ها هو مفتوح، ها هو شفتوا هنا القب وليتو طالباه مفتوح، ها هو الا كنتو كتشوفوا بهاد الطريقة كتخدم البنات. وغاديين بحال هكا مخدومة كلها، وكاين الطرس حتى هنايا كميمات حتى هويا هاد الطريس هنا صافي. ومن بعد كاينه نفس الخدمة في الجلابه الاخرى. انا يا حلاها من هديه هديه يا هلال. هاد القفيطين البنات حتى هوايا اللي مديور غير بالكورميطه، ولكن تبارك الله غزال طلع زوين تبارك الله بالصحة والراحة حتى هو لمولاتو. هاد الخديمه هادي خفيفة وزوينه ديال الطرس، الطرس هذا ديال جوج ومحبوك يجي زوين حتى هو على جوج ديال الشعرات يجي ما شاء الله. ما نقول لكمش خدمة تبارك الله شحال كتجي فيه زوينة. وعند هذا القفطان حتى هو عنده جلابه ديالو بنات، هذه هي الجلابه ديال هذا القفيطين هذا، ها هي عندها حتى هي نفس الطرز بالنسبة للكميمات هنا، وكذلك نفس الطرس بالنسبة للكويمات هنا. كنعتذر البنات لان اللون غامق ما كيبانش ديال الجلابه، ولكن راه ما شاء الله غزاله زوينة بزاف. غير انا راني صورت بالليل، داكشي علاش ما كيبانش اللون مزيان، ما عطيش الحق ديالو. وتا هنايا حتى هي راها الكورميطه، يعني جات رائعة بالقب ديالها. المهم هذه الجلابه ملبسه القفطان ديالها هو هذا، حتى هي بالصحة والراحة لمولاتها تبارك الله ما شاء الله جات زوينة حتى هي الخدمة على جوج. كنتمنى البنات هذا الفيديو اللي انا صورت معكم يعني. غير الخدمة اللي درتها، ما صورتش معكم كيفاش خدمتهم، ولكن صورت معكم البياسات كيفاش جاو. كنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم، ويعني ما تنسونيش من الاشتراك في القناة وال like للفيديو اللي عجبكم وشي تعليق زوين، ومرحبا بالجميع والى الفيديو القادم ان شاء الله.